السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو راح أوريكم كيف تقومون بربط الأودو مع الزد كونكتور عن طريق موديول خاص. فأول شيء راح ندخل على موديول الابليكيشنز على الأودو ونقوم بتسطيب الأودو زد كونكتور. ثم عند الإنشاء راح يرجع على الصفحة الرئيسية، وإحنا راح نروح على صفحة السيتنجز عشان نجهز إعدادات الشركة ونربط الزد application او store. فراح ندخل على settings وراح ندخل على ال companies، ثم راح ندخل على الزد configurator، راح يكون فارغ، فراح نجيب ال client ID من الزد partner، راح نجيب ال client secret، ومن متجرنا راح نروح على مثلا راح نروح على الاعدادات، نروح على الربط مع الخدمات، نجيب الستور اي دي او معرف المتجر، ونجيب التوكن اللي نقدر نعملها انشاء في نفس الوقت، ثم نعمل save which will refresh السيستم، ثم نقدر نضرب ال get token button، فراح ياخذنا على نفس الانستنس واللي هي الاودو. فلو دخلنا وعملنا ريفرش على الكومباني اللي احنا فيها حاليا، فالمفروض راح يكون موجود الاوثورايزيشن توكن. الحين ندخل على الزد كونكتور ونبتدي اول شيء نعمل import للبرودكت categories، ثم import للبرودكتس، يقول لك جات المنتجات والكاستمرز. فراح الاحظ انه انا عندي حاليا 3 منتجات معمولين على السيستم. راح ندخل عليهم ونشوفهم. 3 منتجات هم التست، ايفون شارجر، وشاحن ايفون. فلو دخلت على شركتي ورحت على منتجاتي، فالمفروض راح القى نفس الشيء واللي هو تست in English this one، الايفون شارجر وشاحن ايفون، هذا الشاحن وهذا ايفون شارجر. فهذه هي المنتجات. نفس الشيء بالنسبة للكونتاكتس، لو دخلت على العملاء راح القى العملاء اللي عندي مثلا walk in customer، وادخل على الكونتاكتس على الاودو راح القى ال walk in customer is also imported. الحين بالنسبة للطلبات راح ادخل على الموقع الالكتروني وين الزبون راح يدخل وراح يعمل اضافة للسلة مثلا، ويعمل عملية شراء عادية. أم مثلا راح يطلب 3 كمية ويعمل إتمام العملية. بحط رقمي الخاص على سبيل المثال، وبجيب ال SMS، فعندي حاليا مثلا خلينا نشوف على سبيل المثال، راح أعدل على خيارات الشحن والتوصيل على الموقع قبل ما أكمل هذا الشيء. اوكي، فالحين تمت إضافة طريقة الشحن، فالمفروض يصير there you go. فباقي بس نعملوا طرق دفع. اوكي، الحين صار عندنا بطاقة طريقة دفع صارت بطاقة ائتمانية، وعندنا طريقة شحن، فراح نستعملها عشان نحطوا الطلب. فندخل بيانات الدفع، على سبيل المثال راح احط البطاقة
الحين عبينا بيانات تيستينج وراح نجرب نعمل دفع. it will load. تعملنا refresh. ندخل على الطلبات ونشوف اللي عندنا. بس أول رجعنا على صفحة البيمنت لأنه خلاص دفعنا عن طريق التاب، وشايفين أنه أوكي رقم الطلب هو هذا، وعدنا عنوان الشحن، وعدنا المستلم مع رقمه، طريقة الدفع وطريقة التوصيل، ونعمل عودة للمتجر. الحين ندخل على نقطة الطلبات مرة ثانية، نعمل ريفرش ونشوف الابديت. فالحين المفروض يطلع لي الطلب مثل ما شايفين هون. تمام. فأنا شايف الحين انه عندي طلب هذا مدفوع وحالته جديدة. فلو نرجع على الأودو راح نشوف انه الاوردر ستيتس هي حالة الطلب، والبيمنت ستيتس هي حالة الدفع. فلو اقول له it is paid، تمام، معناها مدفوع، والحالة هي جديد، وقول له جيب لي فقط حقة اليوم. فمثلا نخليها بين البارح، أو نحط مجال زمني معين ونعمل execute، فراح يجيب لنا الطلب. نعمل import للكاستمرز أول، ثم نجيب الطلب. الحين الطلب صار يعني برغم الرسالة تطلع لنا الطلب is actually imported، يعني دخل على السيستم. فلو اروح على السيلز راح اشوف انه طلب هذا واللي يكمل بالرقم 802، تمام، تم انشاؤه مباشرة من من الزد بالتاريخ الصحيح، بالزد شيب ديليفري شارجز، والادرس اللي حاطه الزبون. فهذا هو الربط بين الاودو والزد.